السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال وفي صحة جيدة. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم وصفة ديال صابلي ناجحة 100% بعجينة اللي كتجي رائعة بزاف وكتحصلوا على صابلي اللي مقرمش وهشيش في نفس الوقت. تبعوا الفيديو من الأول حتى الأخير باش إن شاء الله تحضروه وينجح معكم وتحصلوا على صابلي اللي كيجي في الشكل ديالو زوين وفي المذاق كذلك. نبداو على بركة الله في المقادير. غادي نحتاج 125 غرام ديال الزبدة، أنا استعملت المارغرين. ممكن كذلك تستعملوا الزبده النباتيه اي الزبده ديال العلب، وممكن تستعملوا الزبده الحيوانيه. غادي نضيف عليها واحد الرشه ديال الملح، وغنضيف كذلك واحد الكاس ديال السكر كلاصي. ممكن كذلك تعوضوه بالسكر حبيبات. الفرق فقط في اننا ملي كنستعملوا السكر سنيده كيجينا البسكوي مقرمش اكثر، وملي كنستعملوا السكر كلاصي كيجينا البسكوي ما بين مقرمش وهشيش. كيبقى نتوما على حسب كيف كتفضلوا الصابلي ديالكم يكون. صافي كنخدم هاد المكونات مزيان حتى كيتجانسوا مع بعضياتهم. هاد المارغرين كتكون شويه صعيبه باش اننا نخدموها. الا جاتكم صعيبه فممكن انكم تحكوها في الحكاكه هكا باش كتسهلوا عليكم الخدمه. غادي نضيف واحد الكاس ديال الزيت النباتيه، وغادي ندمج هاد العناصر هادو. الا استعملنا الزبده النباتيه يعني الزبده ديال العلب فكنقصوا من الكميه ديال الزيت، نقدروا نديروا نصف كاس حتى الكاس الا ربع. استعملنا الزبده الحيوانيه اللي كتكون فيها الماده الدهنيه اكثر، فكنستغناو على الزيت نهائيا. صافي كندمج هاد العناصر هادو حتى كنحصل على واحد الخليط كريمي بهذا القوام هذا. وغادي نضيف حبه ديال البيض تكون متوسطه وبدرجه حراره المطبخ. غادي نخلط هاد العناصر هادو. دائما اي مكون كنضيفو كنخلط عاد كنضيف المكون الموالي. ممكن تنسموا الصابلي ديالكم باي نكهه كتبغيو. انا غادي نستعمل هنا النكهه ديال الناطا. هاد النكهات كيتباعوا عند الناس اللي كيبيعوا لوازم الحلويات، كتاخدي الكميه اللي بغيتي. ممكن تستعملي النكهه ديال الناطا، ديال القهوه، ديال الفريز، ديال السيترون. كيبقى على حسب الذوق ديالك. وممكن ايضا تستعملي فقط غير واحد الساشي ديال الفاني تضيفيه في الاول مع السكر حتى هو كيجي زوين. غنضيف هنا واحد نصف ملعقه ديال النكهه ديال الناطا. هاد النكهات ما تكثروهمش لانهم تيكونوا مركزه بزاف، وبالتالي الا كثرناهم فتيمرروا لينا الصابلي. صافي غادي ندوز باش نضيف الدقيق. عندي هنايا 500 غرام ديال الدقيق من نوعيه جيده خاص بالحلويات. غادي نبدا نضيف شويه بشويه وانا تنخلط. في هذه المرحله هذه ما تندلكوش الصابلي نهائيا، فقط كنجمعوه باطراف الاصابع، لان الصابلي ملي تيتدلك تيدخل الفران تيديفورما وتيتغير الشكل ديالو، كتقلص الحجم ديالو. ففي هذه المرحله هذه ما تندلكوش نهائيا. كنبقاو غير كنجمعوه حنا تنضيفوا الدقيق شويه بشويه. انا دخل ليا هاد الخليط هذا دخل ليا 450 غرام، كيبقى على حسب النوعيه ديال الدقيق وكذلك على حسب الحجم ديال البيضه. فكتبقاو تضيفوا الدقيق شويه بشويه حتى كتحصلوا على واحد العجينه خفيفه. ما نقصحوهاش بزاف لان الزبده كتكون بحراره المطبخ، فما كنبقاوش ندخلوا الدقيق اكثر من القياس. صافي كنجمع العجين ديالي دائما وانا ما تندلكش، فقط غير كنجمع بالاصابع ديالي. صافي غادي نحصل على واحد العجين هكا كيف كتشوفوا القوام ديالو كيف كيكون رطب. وغادي نجمعوه في واحد البلاستيك وغادي ندخلو للثلاجه. اقل حاجه هو نصف ساعه، وممكن تخليوه يبات ما كاين حتى شي اشكال. بعد ما غادي نكمل العجين ديالي غادي ندوز باش نحضر لي موتيف ديال الشكلاط. من الاحسن الصابلي لان تكون فيه الخدمه بزاف. نحضروا العجينه مثلا اليوم ولي موتيف ديال الشكلاط، والغد ليه عاد نديرو نطيبوه ونديرو لا فينيسيون. صافي هذا انا غادي ندخلو للثلاجه وغادي نحضر معكم الشكلاط. عندي لي موتيف ديال الشكلاط اولا هاد لي مول هادو راه متواجدين في الاسواق. عندي هاد الشكل هذا اللي داير بحال الشجيره، وعندي الشكل الدائري، وعندي شكل مربع. غادي نستعمل الشكلاط الابيض والاسود. انا استعملت هنا كالا، ما ضفت ليه حتى حاجه، فقط ذوبته في حمام مائي. وغادي نعمر به هاد لي مول هادو. فكل مول عنده القطعه ولا المرشم اللي تيمشي معاه. الا كان الحال بارد فداك الشكلاط غادي تذوبوه وتضيفوا معاه واحد المعلقه ديال الزيت باش ما يجمدش لكم وانتم باقي ما خدمتوش به. وإلا كان الحال سخون فما تنضيفوا ليه حتى شي حاجه، فقط كندوبوه عادي في بان ماغي. صافي غادي نعمر هاد لي موتيف هادو غادي نصايبهم. حاولوا انكم تعمروا غير ديك البلاصه اللي فيها الزواقه، ما تخرجوش على الجوانب. وإلا خرج لكم حاولوا تمسحوه باش هكا كيجيكم الموتيف مفيني مزيان. صافي غادي نكمل هاد لي مول هادو غادي نعمرهم، وغادي نخليهم غير في الكوزينه حتى ينشفوا. وممكن الا كنتو زربانين بهم تدخلوهم للثلاجه فهما دغيا يجمد الشكلاط. صافي غادي نحيدهم. ملي غادي يجمدوا غادي نحيدهم ونديرهم في واحد البواطه ونجمعهم وندوزو باش نشكلوا الصابلي.
من بعد غادي نرجع للعجين ديالي، غادي نخرجو من الثلاجه تقريبا قبل ب5 ديال الدقائق، عاد غادي نبدا نسرح فيه، ماشي كنخرجوه مباشره من الثلاجه وكنبداو نطلقوا فيه، لان غادي تبدا العجينه كتفرتت لكم. فغادي نخليوه غير كيطلق واحد شويه وغادي ندوز باش نسرحو. كان من الاحسن تسرحوه ما بين جوج ديال البلاستيكات اولا جوج ديال ورق الطهي، باش هكا ما كتبقاوش تضيفوا الدقيق وبالتالي ما يشربش لكم الصابلي الدقيق بزاف. صافي كنسرحوه على هذا الشكل هذا، يكون السمك ديالو متوسط. بغيتو ديروا يعني جوج حبات وحده مع وحده فغادي ديروه رقيق شويه. انا غادي ندير هنا حبات فرديين فكنخلي السمك ديالو متوسط. صافي وكنجيب القطعات اللي عندي على حسب لي موتيف ديال الشوكولات وكنبقى تنقطع. حاولوا انكم تحسبوا شحال عندكم من موتيف ديال الشوكولات باش تقطعوا العجينه قدها قد الشوكولات، ما يشاتش لكم الشوكولات في شكل والصابلي في شكل اخر. صافي كنستمر على هذا الشكل هذا، كنقطع على حسب العدد اللي عندي وتنهز وتندير في اللاطه اللي مفرشه ليها ورق الطهي. هانتوما كيف كتشوفوا السمك تيكون متوسط. الا كنتو بغيتو تلصقوا وحده مع وحده فكديروا سمك ارق من هذا. صافي ملي تنكمل هاد العجين هذا كناخذ جزء من العجين اللي باقي ما خدمش وكنضيفه على هذا، ودائما ما تندلكوش، كنحاول غير نجمع بالجناب ديال البلاستيكه وتنعاود نطلقوه من جديد. هانتوما غادي نوريكم هنا كيفاش. فماشي كنجمعوا هاد العجين هاد لي شوت هادو اللي تيبقاو لينا ماشي تنجمعوهم وتنخليوهم حتى الاخر عاد نعاودو نخدموا بهم، لا كنضيفوا لهم واحد الكميه من العجين اللي باقي وتنعاودو نسرحوا ونعاودو نخدموا بها من جديد. للاشاره فقط، فممكن هاد الصابلي تضيفوا ليه 100 غرام ديال الكوك محمر اولا 100 غرام اللوز او كاوكاو، تبقى على حسب الذوق ديالكم. فايت لي خدمت واحد الصابلي بالكوك، الا بغيتو تشوفوه غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. هنا واحد لاستيوس باش يتهز لكم الصابلي دغيا، حاولوا انكم تهزوا الميكا وتعاودوا ترجعوها وتقلبوه باش هكا ملي كتقطعوا كيجيكم سهل انكم تهزوه. ملي تنقرب نكمل كامل العجين اللي عندي كنشعل الفران خصو يكون سخون مزيان من قبل. تندخل لاطه وكندير العافيه من التحت وتنقص النار، كتكون النار مهيله، وكنخليو الصابلي ديالنا تيطيب مزيان من الداخل، لان بعض المرات كنلقاو الصابلي ملي تنحلوه كنلقاو الداخل ديالو بقى العجينه بيضاء، فهذاك الصابلي تيكون ما طايبش مزيان. كيخصنا نديرو العافيه من التحت حتى يبان لينا الصابلي طاب مزيان من التحت، خدا واحد اللون ذهبي زوين وكيبانوا لنا الجوانب بداو كيتحمروا. عاد باش كنشعلوا ليه الفوق دغيا كيتحمر، غنبقاو حداه باش ما يتخطفش لينا في الوجه ديالو. صافي وتنخرجوه. هانتوما كيف كتشوفوا الصابلي كيف كيجي ملي تيطيب كيبقى في الشكل ديالو، ما كيتقلصش نهائيا وكيكون محمر ورائع ولذيذ بزاف في المذاق ديالو. فمن اهم اسرار النجاح ديال الصابلي هو الفران، خصو يكون سخون مزيان، لان الصابلي باش يبقى لينا مقرمش مده طويله خصنا نحيدو كاع الرطوبه اللي كتكون فيه، فبالتالي خصو يطيب على المهل. صافي هذا هو الشكل ديال الصابلي ديالنا وغادي ندوزو باش نزينوه. فباش غادي نلصق لي موتيف ديال الشوكولات مع الصابلي ما غادي نحتاج لا ناباج لا غلوكوز. عندي هنايا 2 المعالق كبار ديال المربى ديال المشماش، غادي نضيف عليهم 3 ديال المربعات ديال الشوكولات الابيض، وغنضيف واحد الكميه قليله ديال النكهه ديال الناطا، تقريبا نصف ملعقه صغيره، ممكن تستغناو عليها. غادي ندير هذا الخليط هذا فوق النار حتى يذوب الشوكولات وغادي ندوز باش نلصق به. فهاد التعليكه هذه كتجي لذيذه في المذاق ديالها وكتجي زوينه ملي تلصقوا بها الصابلي، واخا كيبقى مده طويله ما كتحجرش بحال ملي كنديروا الجلوكوز. صافي الشكلاط اللي وجدت كيكون على هذا الشكل هذا، وغادي ندوز باش نلصقوا على الصابلي. انا كنقلب الصابلي كندير الجهه اللي كانت في اللاطه هي اللي كنلصق عليها الموتيف ديال الشكلاط باش هكا كيجيني الصابلي مفيني من جويه بجوج. صافي تندهن بحال هكا واحد 6 أو 7 ديال الحبات وكنرجع عاود نبدا نلصق عليهم لي موتيف ديال الشوكولات. ممكن كذلك الا ما بغيتوش تستعملوا الشوكولات فممكن تلصقوا بهذا الخليط نيت تلصقوا 2 حبات مع بعضياتهم حتى هو تيجي زوين في المنظر ديالو. فباش غادي نعمر هاد الحفيرات هادو عندي هنا واحد الكميه ديال الفواكه المعسله اللي كتباع بالعبار، كنزيد نقطعهم قطع صغيره، وعندي هنايا قشور ديال البرتقال اللي عسلتهم فقط غير في الدار. غادي نخلطهم وغادي نضيف عليهم واحد الملعقه من هذا الخليط هادو كيعطي واحد لابغيونس. ممكن تضيفوا كذلك اللوز ايفيلي اولا اللوز كونكاسي على حسب اللي موجود عندكم. صافي وتنعمروا بهم هذوك الحفيرات. بالنسبه للشكل المربع فانا عمرته بنفس الخلطه اللي باش لصقت الصابلي، درت 2 معالق ديال المربى مع 3 المربعات ديال الشوكولات
وضفت ليهم واحد الكميه قليله من النكهه ديال الحامض. هي نكهه وفي نفس الوقت كتعطي اللون، هي اللي عمرت بها الشكل المربع. بالنسبه للشكل الدائري اللي بالشوكولاته الابيض، فانا فقط درت ليه في ديك الحفيره الشوكولاته الاسود. والشكل الدائري اللي جا على اليسار ديال البلاطو، فانا دوزت ليه الجوانب ديالو في كاوكاو مهرمش. كيكون هذا هو الشكل ديال الصابلي ديالنا، كيجي رائع وكيجي مقرمش وهشيش في نفس الوقت. غير تبعوا النصائح اللي عطيتكم في الفيديو فاكيد غادي ينجح معكم. الا بغيتو تحتفظوا به فكديروا فقط في علبه اللي كتكون مسدوده مزيان وكيبقى مقرمش مده طويله. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. تلقاو فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم.